مساء الخير عليكم جميعا حبايبي. اليوم عندنا تشريب لحم عزايم. هنا عندنا 4 كيلو لحم راح نخليه اول نشوفه. هسه هنا راح نقلبهن على الطرف الثاني نشوحها. شوحناها. تطلع عندنا اي زفارة او شي هيك ما تضل عندنا. نعم عندنا تشوح اللحم على الطرف الثاني. هسه راح نضيف البصل والفلفل والبطاطا حكيته نخليهم. هنا عندنا البهارات، بهارات لحم وملح وفلفل حار وكمون ونومي بصرة. هنا عندنا طماطم مبروشة نخليها. هنا عندنا معجون الطماطم طاشوكتين. بس راح نضيف عليهم الماء الحار. يستوي اللحم. هنا عندنا هاي الخاشوقة حديد، هسه راح نخليها ويا اللحم حتى شنهي يستوي اللحم. إذا خلال 3 ساعات يستوي، هنا عندنا ساعتين ساعة ونص يستوي. هذا أنا سري وأخليها من دون أي طنجرة ضغط أو إضافات أو أي شيء. هاي نخليها هنا ويستوي اللحم. جربوها وشوفوا، تعطيكم لحم ذايب. هنا عندنا ماي فاير ضفنا عليه الماء الملح والزيت. وهنا عندنا رز أو تمن الوالي، تمن الوالي الحبة الطويلة منقع ومغسول راح نضيفه. أحسن كيفية وأحسن جودة للتمن. هذا البركة التمن ما لازم نضيفه، ننزل حبة حبة. هنا ضفنا الزيت، خلينا نعصر الزيت. هذا التمن حطيناه، نضيف التمن هسه هنا. شوفوا حبيته شلون ما شاء الله، حبيته شلون طويل. هذا راح نخليه هسه 40 دقيقة حتى حدر تصير حكاكة. عندنا ما شاء الله تبارك الرحمن، هاي هنا صار لها ساعة، يريد لها بعد نص ساعة يستوي. بس شوفوا تراكم النتيجة شلون صار التشريب وشلون شكلها، والريحة عجيبة. واللحم هنا استوى، هنا عندنا استوى، بس نريده نص ساعة حتى كلش مو عندنا. هنا راح نضيف الزيت، راح نسوي باذنجان هذا للزينة نخليه ويعطي طعم للتشريبة حلو. بكبارها بس راح نسويها هيك شرايح، خليها بكبرها، هاي تعطي طعم للتشريب. نرجع بملح وماء ومحسوب وننشف. جهز عندنا هنا التشريب، تشريب اللحم، واللحم ذاب واستوى كلش. هاي نتيجة الخاشوقة اللي حطيناها، شوفوا شلون صار ما شاء الله وشكلها والطعم هم ما اقول لكم عليه. هنا هم من بعد 40 دقيقة جهز عندنا التمن وضفنا عليه منقوع الزعفران، ما شاء الله تبارك الرحمن منثور نثر. لا ما شاء الله. هسه نشرب العيش اول تشريب. هسه لو نخلي التمن، راح نخلي التمن هنا فوق الخبز، خبز التنور. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. هنا راح نخلي اللحم، شوفوا شلون ذايب اللحم ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا هنا من بعد نخليه نزين بيه الصينية. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله ما شاء الله. هاي مجهزت عندنا هنا جهز غدانا تشريب اللحم، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وبالعافية علينا وعليكم.